assainissement.ma. فهي العديد من الخدمات اللي تقدم الساكنة ديال مقاطعه طنجه. هو اول حاجة اجراءات، مساعدتهم في الاجراءات الادارية وتسهيل المساطر، كذلك بانه يعرفوا الصغيرة والكبيرة على مقاطعه طنجه فيما يخص التدبير المالي، وكذلك مشاركة المقاطعه، مشاركة الساكنة كذلك في اقتراحات ديالهم، كذلك الشكاية ديالهم، وكذلك التظلم ديالهم. تكون مقاطعه قريبه من جميع الساكنة باش نحسوا بان المواطنين مشاركين في المقاطعة باقتراحات ديالهم. من نهضروا على الرقمنه، تنقضيو على العديد من الاشياء اللي تتشوب بعض الادارات، كظاهره الرشوة وكظاهره يعني العديد من الظواهر المخله بالتسيير الاداري، لان نهضروا على الرقمنه وهذا يعني كما تنقولوا فالرقمنه تتقضي على العديد من الاشياء اللي يمكن لها تسير الادارة. البادرة ان شاء الله تبقى تشوفوها كل سنة ان شاء الله للتكريم ديال جميع المتقاعدين، لانه كما قلت لكم راس المال البشري شريك اساسي في التغيير، وبدون عنصر بشري ما يمكنناش يعني نقدموا خدمات للمواطنين، والى ما valorisيناش normalement يعني العنصر البشري ما يمكنناش نزيدوا قدام. كما تشوفوا اليوم الحدث عرس اللي عندنا بمقاطعة بطانه، اللي تتعرف مقاطعه بطانه خصوصا ومدينة سلا عامه، انطلاقة الموقع الالكتروني ل arrondissement بطانه.ma اللي عطى الانطلاقة ديالو اليوم 1 فبراير 2023، اللي تعرف الحضور فعال السياسيين من مدينة سلا ونواب برلمانيين، مستشارين، ورئيس مجلس العمالة واطر اللي حضروا بكثافة اليوم، اللي عرفوا الانطلاقة ديالو. منه تيخص الساكنة ديال مقاطعه بطانه باش يمكن لها تطالع على الانشطة اللي تقوم بها المقاطعه، خصوصا في المجال الثقافي والرياضي اللي تنشرف عليه انا تحت رئاسة المفوض في القطاع الرياضي الثقافي الاجتماعي. يمكن الساكنة ديال المقاطعة بطانه من اليوم انها تستافد من تطالع وتتابع الانشطه، ويمكن لها تستافد من مبادره التنميه، ويمكن لها تتبع الانشطة اللي تقوم بطانه، ويمكن لها اي واحد بغى شي استشاره، بانه اليوم المواطن اللي بغى يسول على شي حاجة ولا يستشار يمكن يدخل على الموقع ديال arrondissement بطانه.ma، يقدر يلقى الجواب عنده في الحال. وحنا تنطلبوا من الساكنة ديال المقاطعة باش حتى هي تعاوننا. ماشي حنا، ماشي المقاطعة دارت واحد البادره، مشكور السيد الرئيس المقاطعة اللي سهر عليها حوالي 7 شهور، هو اطر رجال كما تيقول هو رجال العالم، اطر في المستوى العالي اللي سهروا على هذا الموقع هذا اللي خدا 7 شهور ديال العمل، راه ماشي ساهل. فيه المشروع ديال السنه، وغيكون كل شهر بالمشروع ديالو، كل شهر بالنشاط ديالو، كل مناسبة بالنشاط، وهذا الشيء كل شيء غيكون بشراكه مع المجتمع المدني. شكرا. هذا الحدث هذا اللي حضرنا له هو حدث حافل، والبرنامج ديالو كان مهم، وكما حضرنا في هذا الحدث هذا صادفنا ان السيد عماد الريفي المشكور على هذه البادرة هذه، اللي من خلالها كان تقديم واحد البرنامج ديال تقريب المعلومة للمواطن عن طريق de façon virtuelle. وبالنسبة لهذا التكريم اللي قام به، اللي كيحفز واللي كيشرح الصدر ديال الموظفين واللي كيشجع وتينوه بالعمل ديال الموظف. وبالنسبة للبرنامج الاخر ديالو، كان واحد التقديم ديال خارطة الطريق ديال بطانه، اللي من خلالها قدم لنا السي عماد مشكورا دائما البرنامج الكامل ديال السنه، واللي كيضم واحد الزخ من البرامج الثقافية والرياضيه والهدافه، وهذا الشيء هذا كيشجع وتيعطي واحد البادرة اللي كتخلي المقاطعات الاخرين حتى هما يقوموا بنفس العمل ويحفزهم على انهم يتعاونوا مع الموظفين اللي في الحقيقة قاموا بواحد المجهودات كثيره، لا بالنسبة لتقريب المعلومة ولا بالنسبة للبرامج الهدافه الثقافية والرياضيه والاقتصادية بطبيعة الحال. وشكرا.